بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه حبايبي؟ وحشتوني والله. ربنا يكرمكم ويكبر خاطركم وما نحرمش منكم ابدا، ولا يحرمني من كومنتاتكم الجميله اللذيذه. النهارده معانا ايه حبايبي؟ ان شاء الله كده باذن الله فيديو ممتع جدا. معانا طاجن النهارده لحمه هيتعمل ببصل قوارمه. خلاص، النهارده ان شاء الله باذن الله هنجيب صينيه، ومعانا بقى إيه 7 بهارات: ملح، بابريكا، مكعب مرقه، ورق لوري، وفلفل اسود. ومعانا بقى ايه بقى الخطير بتاعنا اللي هو ايه؟ جوز الطيب. هنحط كل الكلام ده كده مع بعضه. طبعا نفتفت الاول المكعب ده. ماشي، ونجيب اللحمه نحط اللحمه، هنحط على اللحمه دي نحط عليها ايه؟ علبه زبادي. علبه الزبادي بقى بتودي الكلام الجميل ده في حته تانية ايه خالص، حته تانية خالص. نقلب بقى كل الكلام الجميل ده مع بعضه. المفروض ان احنا بنعمل التتبيله ديت ونعمل ايه؟ ونسيبها تتشرب نص ساعه. لازم تتشرب عشان طبعا احنا حاطين فيها توابل وزبادي. نحط عليها كمان نقطه خل، نقطه خل عشان ايه؟ يسولنا الموضوع شويه. هنحط عصره ليمونه. هنقلب بقى كل الكلام ده، العسل السكر ده كله كده مع بعض بس. ونسيب بقى الكلام ده قد ايه؟ نص ساعه، ساعه الا ربع ساعه. كل ما يكون معاكي وقت كل ما يكون مصلحه. بصوا بقى، بصوا المنظر تحفه. امال بقى لو خلصت هنشوف بقى كده ايه لما تخلص ان شاء الله ايه اللي هنعمله. دلوقتي يا جماعه احنا كده ايه، زودت انا كده البهارات عشان خاطر انا هعلي التست بتاعها شويه. وكمان قطعت بطاطس مكعبات اهي. بصوا انا عايزاها كده، عايزاها كبيره كده، عشان كده انا زودت لها شويه البهارات بتاعتها. هنعمل ايه؟ هنحط الفلفل كله. بصوا على فكره يا جماعه، انا هنا حطيت معلقه سمنه بلدي بس انا نسيت اقول لكم عليها. كده ايه احنا حاطين؟ هقول من الاول تاني، احنا حاطين 7 بهارات وحطينا حته سمنه بلدي. انا عندي فلفل بارد مش سبايسي، قطعته برده وحطيته. وبعدين انا برده قطعت هنا برده بصلايه اهو وهحطها تاني. ده بعد النقع بتاع اللحمه نفسها. معايا فصين توم هقطعهم. تمام تمام. طاجن بقى، اوعى وشك. خلاص، هنعمل بقى كل الكلام الجميل ده هنقلبوه. خلاص اهو، البصل مع اللحمه مع التوابل، حته سمنه بلدي، كل الكلام ده هنقلب كل الكلام ده. عندي اهو بصل قورمه، عندي هنا بطاطس اهي مكعبات. انا اهو مكعبات كبيره مش مكعبات. انا قلت بس ايه يعني، لحقت نفسي بسرعه قلت اعلي التست الطاجن نفسه. هنقلب بقى كل كلام العسل ده مع بعض. بصوا، بصل بقى قوارمه كده، بصلايه اهي صغيره وما تقطعوهاش، هي بحالها كده. خلاص اهي.
هنحط بقى شويه زيت، وحطينا حته سمنه بلدي، هنحطه معلقتين صلصه كده، شويه صلصه كده ايه حلوين. بصوا دلوقتي احنا حطينا ايه معلقتين صلصه خلاص. هنحط رشه جوز الطيب، نجيب بقى كده معلقه نرش رشه كده جوز الطيب خلاص. بعدين هنا عندي طماطم مكعبات قطعتها، زودت بيها الموضوع. يلا خلاص نقلب بقى كل الكلام العسل ده مع بعض. طبعا ما تنسوش ان احنا حطينا اللحمه نص ساعه في التوابل، وفي حبه خل، عصره ليمونه، كل ده مع بعضه، وعلبه الزبادي، كل ده كده مع بعض، وقلبناها تقلبتين وسبناها شويه. انا بقى حبيت ايه اعلي التست بتاعها شويه، قلت هحط لها ايه بطاطس مكعبات، هتديها طعم جميل. خلاص كده انت بتعتبري يعني عملتي ايه، يعني اكلتين في اكله واحده، منه طاجن لحمه وفي الوقت نفسه برضه انت عملتيها ايه بطاطس. خلاص بس هنعمل كده، نسوي الموضوع كله. نحط قرن فلفل سبايسي فوق الوش خلاص، رشه زيت بسيطه خلاص. بس هنحط عليها كمان كوبايه ميه، ماشي، كوبايه ميه بس، هي كده كده هتنزل ميتها خلاص. انا حاسه ان هي عايزه صلصه شويه، فاحنا نحط كمان معلقتين صلصه عليها شويه. عشان تبقى كمان ايه يعني لونها احمر كده وحلو. بس نقلبها كده كله مع بعضه، نديها تقليبه كده، عشان طبعا ايه تقليبي بقى التوابل والزبادي وكله مع بعض. بس هنقلب بقى كده خلاص. نحط قرن الفلفل ده كده ايه فوق الوش، بس نعمل ده كده. هنجيب ورق فويل وهنغطيها. بص احنا جبنا اهو ورق فويل اهو، هنغطيها وندخلها الفرن. هندخلها الفرن، هنوريها لكم ان شاء الله لما ايه تستوي. دلوقتي احنا بنعمل ايه بقى، بنعمل التوميه. التوميه دي حطينا 3 معالق ميه، 3 معالق ميه، 3 معالق نشا على كوبايه ونص ميه او كوبايتين ميه كده اهوت، وبنحطها كده على النار. قلبناهم على البارد وبعد كده حطيناهم على النار، لما يبقى ايه يلموا معانا هننزلهم. ايدك على طول في النشا عشان ما يقفش منك وانت على طول مش واخده بالك. كده بصوا اهو، بصوا انا فضلت اقلب لحد ما بصوا اهو
مثلا بقى شبه المهلبيه اهو. خلاص كده احنا بقى ننزلوه من على النار اهو. تمام، ننزلوه من على النار ايه يبرد بقى. احنا هنا هنخرط بصلايه عشان هنعمل رز بسمتي. ماشي. بص احنا حطينا حته سمنه اهي، وهنحط عليه شويه زيت بس. بص احنا كده هنفضل ايه نقلب فيها لحد ما تصفر كده وتديكي اللون الاصفر. خلاص هنحط عليها الرز ونحط عليها الميه ونظبط الحدق بتاعها ونحط لها بهارات. بس احنا مستنيين ايه ان هي هتصفر بس الاول معانا. تمام. بص هنا بقت ايه، بقت ذهبي اهي. خلاص هنحط ميه. دي كده كوبايه ميه، ودي الثانيه ودي الثالثه. نجيب لكم كمان لسه كوبايتين ميه. كده الكوبايه الثالثه، كده الكوبايه الرابعه، الخامسه. خلاص. بس الرز البسمتي بياخد كل كوبايه رز عليها كوبايتين ميه. هنظبط بقى الملح بتاعها. نحط الملح. هنغسل الرز بقى، تكون الميه غليت نحطه. بص احنا هنا ايه الميه اهي غليت. هنحطه نص معلقه من بهارات الكبسه. يلا بينا. هنحطه بقى كده الرز. طبعا احنا متفقين كوبايه رز البسمتي عليها كوبايتين ميه. الرز البسمتي غير الرز العادي يا جماعه. الرز البسمتي بياخد ميه، لكن الرز العادي لا، كوبايه الرز العاديه عليها كوبايه ميه. يبقى هنا نقلب. احنا عايزين اللون الكهرمان ده كده. يستوى بقى وتشوفوا شكله عامل ازاي. بصوا احنا دلوقتي هنعمل بقى ايه الطوميه بقى. الطوميه طبعا احنا عملنا النشا، انتوا شفتوني وانا بعمله. هنحط بقى شويه لبن عليها، علبه زبادي، الثوم، شويه ثوم وعصره ليمونه. تمام. وشويه خل. خلاص هنعملوها مع بعض. هننزل اللي احنا عملناه، النشا اللي احنا عملناه هننزله في الكبه. نحط بقى كده شويه لبن، شويه لبن، علبه الزبادي، وبعدين نحط شويه ملح، شويه ملح، عصره الليمونه، احنا كده حطينا ايه الليمونه. هنحط بقى شويه خل، حبه خل اخواتي. ماشي. لو عايزه بقى ايه لبن تاني نحط له. نضرب بقى ايه كل الكلام الجميل ده مع بعضه ونشوف القوام انظام. خلاص هنشوف كده ايه القوام بتاعها. احنا كده ايه ما حطيناش الثوم
لسه محطناش التوم، هنحط التوم، شويه اللبن، نشوف كده ايه القوام بتاعها ينزل. عايزه شويه صح؟ احنا كده هنحط شويه لبن عشان هي عايزه مننا شويه لبن. خلاص نرجع نضرب تاني. هنشوف بقى كده السمك بتاعها عامل ايه. ما شاء الله عليه. بصوا بقى، بصوا القوام بتاعها عامل ازاي. بصوا هي كده اهي. عايزه اقول لكم والله العظيم تحفه، جميله جميله، حاجه كده من الاخر تستاهل بقكم. عايزه اغرفها. بصوا يا جماعه اهو، بصوا القوام عامل ازاي اهو، كريمي اهو، كريمي. بصوا دي التوميه، عايزه اقول لكم والله طعمها تحفه. ضرب نار، تحفه يا جماعه والله. تعالوا بقى نشوفوا بقى البطاطس. بصوا يا جماعه بقى البطاطس، انا لسه هفتحها معاكم واشوفها. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. واو، اللهم صل على النبي. عايزه اقول لكم تحفه، شكلها جنان والله العظيم، تحفه يا جماعه. بصوا بصوا البطاطس زبده زبده، ما شاء الله عليها. بصوا واللحمه بقى، اللحمه كمان خرافه. بصوا بصوا تحفه يا جماعه، سخنه مش قادره، تحفه جميله والله زي العسل. بصوا بقى السبايسي اهو، لو انتوا عايزين تحطوه حطوه، مش عايزينه هو اختياري براحتكم. احنا كده بقى ايه، هنغرف الرز مع بعض. خلاص، والفلفل براحتكم اختياري، هو سبايسي، عايزين تحطوه حطوه، مش عايزين بلاش، هو براحتكم يعني. بس تيجي بقى نغرف الرز مع بعض. بصوا احنا بقى ايه، الرز اهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقديم المعاملة، إعداد وتقديم عبد الجواد شندي. عايزه اقول لكم الريحه تحفه تحفه، الف هنا والف شفا على كل اللي ياكل، بالف صحه وعافيه. من سورة البقرة. نغرف بقى كده الرز. بس تعالوا بقى نغرفه بقى. بصوا البصل، كده بصلتين. ألف هنا وألف شفا على كل اللي ياكل. ده كان فيديو النهارده. عملنا بطاطس وعملنا طاجن باللحمه. طاجن بقى بصراحه والله العظيم حكايه حكايه حكايه، جربوه ومش هتندموا عليه. طبعا الاكل بقى تحفه، عايزه اقول لكم والله العظيم يستاهل بقكم. حاجه من الاخر والله العظيم، تحفه وجميل وطعمه زي العسل. اعملوه بنفس الطريقه دي، هتلاقي نفسك عملتي طاجن، اتنين طاجن في طاجن واحد. عملتي بطاطس وعملتي لحمه مع بعضيهم. بس انت ممكن تساليني وتقولي لي يا ساره طب ما احنا بنعمل صينيه بطاطس باللحمه عادي يعني، ما هي لحمه برضو، بس انت هنا بتختلفي انك انت حاطه هنا زبادي، حاطه توابل ياما عليها، وحاطه بهارات اللحمه، وحاطه جوز الطيب، فانت
حولتيها من صينيه بطاطس لطاجن بطاطس، ده يختلف عن ده. طبعا صينيه البطاطس احنا مش بنحط لها زبادي، احنا هنا حاطين زبادي، حاطين بصل قوارمه. انت مش بتعملي كده في البطاطس اللي هي الصينيه بس. ده كان صينيه البطاطس بتاعت النهارده. عملنا رز بسمتي وحطينا معاها بهارات الكبسه. وطبعا المنظر بصوا يتكلم عن نفسه ويتحدث عن نفسه يا ولاد، والله المنظر تحفه. طبعا كمان الطوميه تحفه. للقارئ الشيخ جميله وزي العسل. الطوميه طبعا انتوا ايه، انا عملتها معاكم. قراءة القرآن الكريم. خلاص، ده كان فيديو النهارده، يا رب يعجبكم. وقولوا لي بقى تسلم ايدك يا ساره، نفسي اسمعها يعني منكم بصراحه كده. قولي تسلم ايدك. وانا ان شاء الله مستنيه منكم كومنتات زي العسل واراء زي العسل. مستنيه برضو انا رايكم، وتسلم ايديكم على كل حاجه حلوه انتوا بتعملوها. اسيبكم في رعايه الله.